يا الله، انا دائما يا الله اقول اللهم صل على محمد وال محمد. هذا حسوني وهذا الفزعه الغيرة العراقيه. يا الله، وصلنا للطفل حسوني. خليكم من الحلقة وشوفوا وين قاعدين وتابعونا. يا الله، انا دائما يا الله اقول اللهم صل على محمد وال محمد. هذا حسوني وهذا الفزعه الغيرة العراقية واهل الخير واهل الرحمة. هذا سميناها وبركة الحسين وبركة عبد الله الرضيع سلام الله عليه. اللهم صل على محمد وال محمد. وهاي الغيرة حسوني، هذا الطفل سوينا به مناشده. العراقيين الشرفاء فزعوا من البصرة، فزعوا من الانبار، فزعوا من بغداد، فزعوا من النجف، فزعوا من الحلة. كل العراقيين شافته، والله يرحم امواتكم. هنيئا لكم، هاي امانتكم وصلت وكل شيء وصلته الناس الخيرة واهالي كربلاء والعراقيين. يما فدوه نظرته ورحم الله والدين صلى على محمد وصعدون المنشور. واكو امانه ثانية يمه، رحم الله على امواتك. اكو امانه ثانية، هذا ابنكم. زين، اللهم صل على محمد وال محمد. اكو ناس خيره قالوا، قلت لهم قاعد ايجار، زين، هم واهله، زين، ودزوا لكم ايضا مبلغ مالي. صلى على محمد وال محمد. صلى على محمد وآل محمد. زين. صلى على محمد وآل محمد. هاي اثنين، هذا أربعة، هذا خمسة، هذا ستة، هذا سبعة، هاي ثمانية، هاي تسعة، وهاي 10. والله والديك يا بنت العافية طول هاي العمر. واحد. تبي كربلاء، اسكت اسكت. هاي ثلاثة، هذا أربعة، هذا خمسة، هذا ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، وهاي 10. ايش قد صار يمك؟ هاي. 10 ب10. هاي. هاي صار 200 ألف دينار. قلت لي الشهر والله اي. 200. والله العظيم. مو؟ اي والله العظيم. وهذا وصل والله والديك. إدارة يمسك العافية. للعالم. يطول عمرك، يعطيك العافية. والدة بيبية الطفل وتشكركم. والله والديك ويعطيكم العافية، طول اعماركم، تفيكم شر بنادم ان شاء الله. الله يخليك. جاء الحسين. اكو شخص قال امانه، واهل بغداد ومن اهل بغداد وناس خيره قالوا بس خلي يروحون يندعون يم ان الحسين. شاء الله، ان شاء الله، ان شاء ناس الله. الخيرة. ان شاء اكو الله. ناس ما عندهم ذرية والله قالوا خلي واجد. يندعونا ان بالذريه. شاء الله. اي والله. يعطيكم يما. العافية. فدوى الله. تفيكم شر بنادم. والله العظيم. يا الحسين. مستحيل وإجابة. والله والديك يا اخوي. وهذه الفرحة ما تنوصف يا صحيح. الله، مو؟ صحيح. شنو رايك؟ يعطيك العافية، طول عمرك ان شاء الله، تفيكم شر بنادم بجاه الحسين. اي والله. مستمرين بالعطاء، فريق انقاذ الفقراء انتم الكبرتوا حلمه. والله. هو هذا الشخص هو فريق انقاذ الفقراء حسين، خادمكم الصغير من كربلاء المقدسة، خادم كل الشرفاء وكل العراقيين، مستمر بالعطاء. خليكم بفرحة جديدة ومساعدتكم والدنيا خلصانه. هنياله الفاعل الخير من كربلاء المقدسة.